لك تتجوز فيهم؟ انا مجوز. خد تانية لخي، يعطيك العافية. وين فاتح جوانحك وطاير؟ وين مجهز رحلة فضائية؟ خليك معنا على الأرض. عم نظف السيارة، ناطر الشباب. أي شباب؟ نحن كار مجلس. كار مجلس، شو يعني group انتو؟ نحن اكبر group سيارات sport بقطر. يا لطيف، كم سيارة؟ اكثر من 250 سيارة. كلكم sport؟ كلنا sport. كلكم طايرين ولا على الأرض؟ هلا انا يمكن من واحد من الطايرين، بس مش كله حلو. بيطير. اسم الكريم؟ جواد ابو جواد. محمد. حسك لبناني. لبناني اكيد. يا شباب، هذا اللبناني الناجح اللي نحن بنفتخر فيه بدول الغرب. هيك توقف شوية تمسيح، تركز معنا. خلص. شو هالسيارة؟ ميتسوبيشي اكليبس 2009، هاي 1 of 1 بقطر. اللي بيميزها التعديلات اللي عملهم عليها مثل ما انك شايف. انا شايف عيون عم تتحرك، شو الوضع؟ ما ناقصنا عيون بحياتنا خيي. والسيارة اسمها كايجو، عبارة عن وحش ياباني بيطلع من تحت المي. قد ايه مكلفة هالسيارة؟ كلفة فوق 80,000. فوق 80,000 يا خي، محلك تتجوز فيهم؟ انا مجوز. خد تانية، ينام برا البيت اليوم. عندي مفاجأة لك. الله، ليك انا حسمي لك موتورك وحش لانه عليه علم دولة الخير. يا جماعة، بتقولوا اللبنانية ببيضوا وجه بحبوا قطر، نحن عن جد فعلا قالبا وقلبا بنحب قطر. يعني بلد الامن والامان وعايشين مبسوطين ومرتاحين. عندك ال exhaust بورلا، هو بيطلع واحد بكل ميله، انا عاملهم اثنين ليبينوا اربعه. ال tail light طبعا معدل كله على ال CNC. هيدي حلاوة السيارة. هيدا جناح carbon fiber، هيدا اللي عطى، بس ركبناه عطى شكل مختلف جدا للسيارة. اطيب مطعم لبناني اكلت فيه بالدوحة؟ اذا بدك تاكل مدردره مع بصل مقلي مثل ما امك بتعملهم بالبيت. يعني ايدين الوالدة. ايوه. حلو. تطلب من محل اسمه بيت بيروت. اعطينا كلمتين تعرف انك لبناني. انا حقول للي عم يحضروا، اذا بتعرفوا شو يعني هاي الكلمه، دايما امي بتقول لي اياها، اذا بتعرفوا اكتبوا بال comment كراتة كارتك. والله عم ما بتلمح لك على بطاقة البنك. وحياتك ما بعرف شو يعني. كلمة تانية. حمى تصلك صلق. هاي حما تصل، عرفتوه من وين؟ كم تبلغ ثروتك؟ تحت المليون ولا فوق المليون؟ لا يا زلمه، نحن بقطر اكيد فوق المليون. فوق المليون؟ بس عم بحكيك مليون لبناني. لبناني، هذا مليونير بالمقلوب.